فانكل إيري ميديا سلام تقاطعتلتي مدبات فنكليري ميديا كما يتحضروا نلوم عربي سالسان حدن حملة بقدم يتحشت مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال تقاطعتلتي بتي كداماي نريو قداس زعبا مس انفلم قبتي اودبات نايتهاجر زتقايد متكعتات بدرون كان زتفتمه دحري محبرة زتفلالي مرخبيتات علم اتمتكعتات عطوات عتنا يمن مس إيران بمتحبار كان تفتموين كستات زغربا زلوا منيستر قدات وتا إيران تمالي نام مرخبيتات بممتا أبلع قبتن ودبات نايتهاجرن زتقايد متكعتات إيران زقون يكون إيد كم زي بالله ودبات نايتهاجر تفتش مزركب زلو متكعتات إسرائيل كم تفتمتو إسرائيل كونيلا نازم متكعتات فتيما قبتي نتا أما كلام مبرق تغسيتو زركب زلو حدقين يكونتات كتنبرو تنقلات كم زتقايدة قبت غانز نجر بدك كتصنعيو نزهجر توعيتات أغرب الله زركب زلو أودبات ناي قبتي زتفتمه نايدرون متكعتات كساب حجي تنجوياوي كوين يركب بوليتيكنياتات نايتهاجر اتزتفتمه نايدرون متكعتات بعطوات عتنا يمنن كالوت عطوات زيكونه بعيال هاجر كم زتفتمه كستات زغرب زلو ازغا حدا كابتي اقرام كوين يركب زلو عبيت زعباتاتن أرستاتنيو منيستر قدات وتا إيران نزز قرب زلو كم زعينت قدات ممليسو نداد وسيخلو يركبالو اتزعابي تلغتات إسرائيل لكا كمتي أب ما كلام مبرق أبلع لها قرات دبدابات بمكيات كاب إيران كم زتفت ممثيلا نت نقرات زقاردتن زوقهارتن نقبتون نابز نقرزي سحيبان متاو إزي تقبارات زي فتشيماتو كتكون اتزعابي تلقطاتيو منجست قبتي نزو قداي بيناي منقدو كحجايو أب كدميو عب قدل تقتير الله تلتي نابتي كلاي نوري زعبا مس نسجر سرعات بلصقنا كفكرن كمون كون غزي زبال ايوسدلنيو از سرعات نزحلفه كلتا عمتات فكيرون اداخيرون زقون يكون فر كركباي كالن نزحلف عاد عمتكا نا محبرسب عالم بايتو صتا ودب حبرات اغرات وانا صحافنا يتودب انتونيو غوتيريز كستات كقرب ترايو اتز قرب كستات إيرترا من السودان قبتي حوحات أوشتي إثيوبيا زركبو تقام تحيلتات مقان كتورنيا إيرترا نتم أوشتي إثيوبيا زنكساسو تقام تحيلتات عدكنا تواراتن لوجستيكن جنزبن تعدل يازبل حدا كابتي بلتقنا زغربو كستاتيو نابايتو تتا ودب حبرات هاقراتن وانا تعافنا يتودب أنتونيو غوتيريز زحالفة كل تعامتات إيرترا مسحوحات بمتحبار أو حشوعات كينات كتكايد الله كبل كستات أغربو بايتو تتا ودب حبرات هاقرات كمون أنتونيو غوتيريز نتب سرعات بلتقنا زغرب اللهم كستات تأما مزني كبوت رايوم بلتقنا زغت العامتون تماساسالي كوم عينت كستات أغربو كل تعامتات حالفو إيرترا حوحات كمون فانو نابسرعات بلتقنا زقونا يكون فتنتات كايدو ترايون እዚ ስርዓት በቲ ዘካይዶ ከምዚ ዓይነት ክስታት ከይሰልቸው ትማሉን ናባይቶ ጸጥታ ውድብ ሕብራት ሃገራትን ውድብ ሕብራት ሃገራት በዓቢው ናይ ክስ ደብዳቤታት የቲሎ እዚ ቀሪቡ ዝርከብ ዘሎ ክስታት ተመሳሳሊ ኮይኑ ካብቲ ቅድሚ ሕጂ ዝፈልዮ ነገር እንተዳሃልዩ ግብፅን ሱዳንን ኣብዚ ክስታት ኣትየን ምህላወን ኤርትራ ግብፂ ሱዳን ግንባር ሓርነት ኦሮሞ ሕወሓትን ፋኖን ብምዃን كعنوني ينكسغسلو أبتا هاجر مفنقل منجسن مكياد تلمن علاماتاتن اللهم زبل كسن هاي سرعات بلتقنا نابزو قداي قريب زركب زلايو نايز سرعات نجر موداتا تساين ولو حنساب يفكر حنسابكا نام الرغيبتات من تايقر عموداتا ناب حالات هاجرات علمن معبرسب علمن بخمز عينت من قدي كتار عيره
عشان مراحي إثيوبيا أبي أحمد أبايت وكلت حزبي نايت هاجر قريبو إيرترا جبتي السودان ولا كلا هاجر مس أنت درب نكنتات إثيوبيان نلالاونت إثيوبيان سجاتات أيكون أنكبل كمدر تسمينيرو نيستر قدات وتاي نايت هاجر كا تفانا تقببنا زبل تتارى رزقنا كم زعان الدبدابيتات تعيف الله كابدنا إسرعات بالتقلنا نجر نردو انت داهليو اتسرعات أبمو داتا چنكتن عقل تبتن آتي مهلاويو ኤርትራ ግብፂ ሱዳን ንስርዓት ብልጽግና ምስቶም ውሽጢ ሃገር ዝገብርዎ ዘለዉ ምንቅስቓስ ምትሕብባር ኣየድልየኒዩ ፋኖን ግንባር ሓርነት ኦሮሞን ንስርዓት ብልጽግና እኹላት ዕጡቓት ሓይልታት እዮም ሕወሓት እንተተደሚርዎም ቀጥታ ኣዲስ ኣበባን 4 ኪሎን ዓበይቲ ምዕባለታት ክንከታተልን ክንዕዘብን ኢና ናይ ስርዓት ብልጽግና ፈኸራን ኣውያትን ግን ፍጹም ተሓዋዊስዎ ኣሎ تقاتلتي نابتال ساينوري زعبا مس انسجر اب منغو حوعاتن سرعات بلصقنان زغبر زلو وتهادراوي مفتات نابكال درجاتات اب زعرغلو زلو ساعات حوعات بوغان دوب تግራይ وتهادراو منقساسات يكايدالو سرعات بلصقنا بتماساسالي بمعراب تግራይ اخاخي وجنح اي زخونه اجواراتن سراويتن ناب دوب تግራይ يقعزلو معاس ازتراي تمالي كاب كبابيتات جنبار بوري بزع زخونه سراويت ناي سرعات بلصقنا ناوشت مريت كلل امحران دوب تግራይን كغعاز كم زوعله كاب ኢትዮጵያ ጸብጻብን حبريتان وتي يركبالو بزي كاتت مالي كاب جنبار بوري ناب دوب تግራይን كلل امحران كغبر ويعل زركب زلو وتهادراوي منقساسات ابزت فلالي كبابيتات ناي كلل تግራይውን ناي درونن نفرتو كيناتن مزمباي كم زتراي تولتي كلل تግራይ كاب كتما مقلن كالوت كبابيتات نايتا كلل اب محبراو مراقبيتات زسفورو حبريتا ينيرو حوعاتن بلصقنان كينات زيترف مخانو كلتيوم وغنات يوجلو بفول سرعات بلصقنا بمراقبيتات نايتا هاجرن مدبرات تلفزيون نايتا هاجرن بمغبار سرعات بلصقنا ابلع الحوعات وتهادراو سقمتات كوسد مخانو طفات حوعات كم داخله اتساعات كم تقراربه نزتات ኢትዮጵያ بحبريتان بروباغاندان اجنق والله ازز كاد قتمات اب منغو كلتيوم حايلتات وتيتو انتاي كم زخون نمردو زي شجر يكونن بلصقنا اب سلسته جنبارات كغتم عامتات زبال يبلون بعابيو از سرعات حوعات زكايد زلو وتهادراوي منقسقاسات فرحين شغلوتن فتيرلولو ازز كايد زلو كم زعينت نايشلب قلب كنتات حاد مرأياناتيو ودب عصبدو أفدق بحر مبال بوغن كل العفارين جنبار بورين أغتيتو وجنح سراويتي حجي قال كفالو مسكل التقراي نابزواسن بكل العفار زبزعخا نابدوب تقراين كل الأمحران الناتو زركب ازوة تهادراوي من قسغاسات أب منغو حوعاتن بلتقنان اتز التفرحو كينات زي ترف مخانو عبيت ملكتات يحليف الله تقاتلتي نابتراب عيني موداتا نري زعبا مس انسجر اميت كعباري عطوات حتي فتيرو مزركب زلو حادقنيان اوات ارم كنتات يقتلالو عطوق عتنا يمن كاب حيالات هاجرات علم غرباب تهاجرات نتا اكايد وزركب زلو حادقنيا عطوان كبان دو كبلو زقربولو تاوعيتات كساب حجي صمام زنيو هيبو زركب سعود عرب مس 14 هاجرات بمخان أنتار عطوات عتي نايمن كيدان كمز مسرتت بوغعي أفليتات ركبالا إيرترانا كابز قداي إيدا سيحبا أبزو وتي زركب زلو زرزر هاجرات أيتساتفتن ديبلوماسي هاجرنا إيرترا تقراديمكا ناب كمز عينت حادقنيا كنتات زاتي كونن أبزت فلالي أغاتاميتات مرقت إيرتران كومون إيرترانا تماساسالي نيرو اتن 14 هاجرات مسعود عرب كتيتن انصار عطقات عتنا يمن كوينات ككايدا تفراريمن ويكا تسمامعن زركبات الله زرزر اسماتن مس انعزب بحرين جيبوتي جبتي يردانوس كويت مالديفز باكستان قطر صومال سودان تركي كمون مسغاغري منغس يمن ندوواو كفال نايت هاجر توتاتي روزر كبزلايو امريكاون نزن هاجرات كتواهدن ادلاي زبال وتادراوي عدكنا توراتن لوجستيكن كتقرب مخانا ابز حبريتاتات تتغيسلو
ጎረባብቲ ሃገራት ኣብ ማያት ቅዕባሪ ብጽዒት ዘለዎን ሃገራት ብሙሉእን ኣብ ጎኒ ስዑድ ዓረብ ተሰሊፈን ይርከባ ኣለዋ ግብፂ ሶማል ከምኡውን ጅቡትን ሱዳንን ኣብዚ ጉዳያት ምስታፈን ሓደ ካብቲ ዓበይቲ ርስታት ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ እዩ ዕጡቕ ሕትና የመን ብተደጋጋሚ ከም ዘጠንቀቆ ምስ ስዑድ ዓረብ ብምትሕብባር ኣብ ልዕሊኡ ወተሃደራዊ ምንቅስቓስ ተካይድ ሃገር ዕላማታት ክገብራ ምዃኑ እዩ መጠንቀቕታታት ሂቡ ነይሩ እዘን 14 ሃገራት ብምትሕብባር ኣብ ልዕሊ ዕጡቓት ሕትና የመን ዝወስዶ ስጉምታት እንታይ ክመስል እዩ ማሕበረሰብ ዓለም ብሃንቀውታ ይጽበዮ ኣሎ ስዑድ ዓረብ ምስ ዕጡቕ ሕትና የመን ትራኸብን ተዘራረብን ከም ዘላ ትማሊ ገሊፃ ነይራ እቲ ተካይዱ ዘላ ርክባትን ዘረባትን ተስፋ ዘቑረፀ ትመስል ነዚ ኪዳን ከም ዝተመስረተ እዚ ኪዳን 14 ሃገራት ከ ኣብ ልዕሊ ዕጡቕ ሓይሊ ናይ የመንን ኣብ ማየት ቅሕ ባህሪ ንዘሎ ፀጥታዊ ኩነታት ብሓባር ከውሕስን ከረጋግፅን እዚ ኪዳን ተመስሪትሎ ኤርትራ ካብዚ ጉዳይ ኢዳ ምንሰዓባ ብናይ መንገዲ ክትመት እንታይ ውፅኢት ይክህበና ዝቕፅሉ እዋናትን መዓልታትን ምላሽ ክህቡናዮም ክቡራ ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ዳልየ ዝነበርኩ ቀዳማይት ሕዝተ መደባት እዚ ክትከታተሉ ፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ደቅረ فانكل إيري ميديا